واخيرا next level. صار لي قد مشتاق لهاللحظه هاي. شاي بدت تنسد. هسه صرت محبوس عندنا من next level. لك ثلاث محاولات لكل تحدي، اذا خسرت كل المحاولات تبقى محبوس اليوم كله. شنو؟ تحديات؟ وانحبست؟ يلا خلينا نبلش. اليوم انحبست هنا ب next level، بس ما اعرف راح اطلع، راح ابقى محبوس اليوم كله، الا اذا خلصت كل التحديات اللي عندي بالمحاولات الموجودة. بس لحظة، تحديات وين؟ تحدي افوز على لاعب محترف بتكن؟ خلينا نجرب. وصلنا لاول تحدي، ويا شخص مميز كلش، موساشي الاول على العراق وعلى ال region بتكن. فاليوم موساشي شوية ممكن يعني راح اتعبك، عندنا شروط هواية. فبصراحة اعطيني يده، ما راح تلعب بيها بسهولة، وانا شخصيا انا راح اختارها لك. مو مشكلة. مبدئيا نبلش باول شخصية، يعني بالنسبة لي ما ادري شو تقول احمد؟ بقية؟ هاي روح. ما راح تلعب طبيعي، راح تلعب ويا يدي مقلوبة. جاهز؟ جاهز. بس سوي ال standard بدون standard. يلا standard ها؟ standard standard. يلا روح. صار. ابو غلط. والله ليش صدقني. خرب يومك. طيل المجال شوية، بس شوية شوية شوية، ماكو تقول لي هاي الشخصية، ما لي شخصية ما يلعب بيها. مو ايش خسر؟ اريد اصير ما اقدر اصير. بطل العراق لازم تتعود. بطل العراق لازم تتعود. ماكو انا صفرت خلاص. ولا كم باص؟ ما لك كم باص؟ لا ترى مو تجاوز بالمقلوب، تجاوز بالعادي. ولا combo الناري. يلا روح خذها يلا على السريع. هذا ال round لي، هذا ال round لي. اي ما يعطيني مجال، ما يعطيني مجال، شلون اصير؟ يلا يلا خلاص ما يصير. ايش راح اسوي؟ على نفسك ما علي، انا لا موجود. ما جت ما راحت. شنو هذا؟ اسف اخوي يوسف. بعد؟ عندي بعد round. سبحان الله جت علي comeback هاي. يا الله بسم الله. هم joystick مغلوب؟ ايه طبعا. والله لو ايدي اخليك تلعب مغمض. بسم الله. يلا يوسف. لا ما في مجال. طلب عليك. ايه حلوة. ايه ليش اسوي؟ ليش اسوي؟ هو ما يعرف ليش. ما دا يصد، ما دا يصد، هاي صد، ما دا يصد، ما دا يصد، ما دا يصد، شو اسوي؟ ما دا يصد عوفني، ما دا يصد، شو اسوي؟ عوفه، العب مكان ما دا اقدر، شو اسوي لي؟ جا ورا صد. الضربة النارية قلت لك عليها. خنباتي هنا عمي ون فراش. صد عليك. هو صد. عكر عكر. يلا عبد الله. لا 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 مبروك. خلاص فاز موساشي بصراحة، اول خسارة لي يعني قدامنا ثلاث تحديات زيادة، بس موساشي صراحة توفق يعني بكل يعني قد ما حاولت اخسر ما اسوي له. احمد يشجع ما ادري شنو الموضوع. والله شجعت. خلاص نشوف شنو عندنا التحدي الجاي. اخوي يوسف العزيز هسه انت خسرت لك التحدي الجاي، وان شاء الله شكلك بايت هنا. والله كنا راح ابات هنا. شوف شنو التحدي الجاي. تحدي نفوز ضد لاعب بليارد محترف. نشوف هذا المحترف هم راح يفوز عليه ولا راح يفوز عليه. يلا خلينا نجرب. رجعنا وياكم بالتحدي الثاني، بس هالمرة التحدي مختلف، راح يكون بليارد ويا شخص مميز هواية، كاليستا. اهلا وسهلا حبيبي. 100 هلا. بس كالعادة عندي شروطي على مود افوز اكيد. بقالي محاولتين، خسرت اول محاولة. راح اختار الاداة اللي راح تلعب بيها. okay. شوية من رخصك حبيبي. راح تلعب المكناسه. عودة المكناسه؟ عودة مال كركه غلبك. ما عندي مشكلة. يلا. يجوز انا افوز. هسه من يفلش؟ انا لو انت؟ جرب انت، انا بدي افوز. يلا. والله بدي اشوك بيه ما ادري ايش يسوي. والله كأنك راح تخسر بصراحة. شوف. والله خربنا بيها. روح. بيها شمرة. فلشني شوية. تعذرني ما اقدر، تعال شوية منا. تعذرني ما. فلش هاي شوية لانك كل مجموعة. جيب ماكو هيج، لك ماكو هيج، سلم علي يا حبيبي. وين حصرتني؟ يلا العب. راح يبات هنا اليوم. شلونك؟ ما بقى شيء، ما بقى شيء. شايف واحد يسحب بعوده مال ما سحب؟ شكرا يا الله. دبلات كابتن. Are you crazy? Is there something in your head? فزت عليه. اول نقطة، اول نقطة. شكرا. مبروك. شكرا استاذ العزيز. مبروك مبروك. خلاص. مبروك مبروك. تعال وين تعال تعال خذ ماسيتك، تعال. خذ الماسة، خذها. يلا يلا ما نحتاجها، الله يعوزنا عليك. اول نقطة حصلناها بعد، خلاص فزت باستحقاقي، الف الحمد لله والشكر. دعاء الوالدة، دعاء الوالد، تستاهل، دعاء اهلي ودعاء اصدقائي الموجودين هنا. الحمد لله والشكر باستحقاقنا، والف الحمد لله. شكرا لك. مبروك حبيبي. مبروك مبروك. هسه بما انه انت فزت بزودك، اكيد عندنا لك يا الله شنو تحدي ثالث. تحدي ثالث، افوز ضد لاعب فيفا محترف. الله يا مسهل، مثل ما فزت عليك ابو زعلي. بعد يلا خلينا نشوف لعبتك المحترفين. وصلنا للتحدي الثالث. طبعا هذا كل التحديات تزيد صعوبته شوي شوي، واليوم وياي لاعب محترف، لاعب فيفا، كوكب. اهلا وسهلا حبيبي. الله يسلمك. وكالعادة شروطي موجودة، وشروطي هالمرة كلش راح تاذي. انا راح اختار الفريق وما راح يلعب بال gear، لا راح يلعب اسهم. شنو رايك بالله؟ فوز علي ولا فوز علي؟ نشوف. اعطيني اليد، اعطيني يدي، اعطيني يدي. محمد صاحبي والله. والله ما اعرف. تختار لك دور برتغالي، دور روماني، اسكتلندا، اسبانيا. عاد مو لهالدرجة، عاد اسكتلندا. اعتقد الدوري التركي حلو، ما اعرف شو تقول. يعني غلطه سراي ممكن. شنو هذا؟ تعرفه؟ بشكتاش؟ يمكن تعرفه. بشكتاش. هذا جيد، هذا حلو حلو احمر. هذا حلو احمر حلو. انا ما راح اختار فريق قوي بصراحة. لا لا صعبة شوي. انا خالد ريال مدريد. مو تنسى تلعب بالاسهم يعني. يلا روح. صعده ايه. روح. توكل. والله ما يصير. شلون تدري جول عليك اول جول؟ مستحيل. خلطه المفروض، خلاص المفروض الطاقة تشتغل يعني. اخلط مرة ثانية؟ حنخلط هواية. كذا راح افوز، كل سهل الموضوع بصراحة. فزت بالبليارد باستحقاقي، وراح افوز هنا باستحقاقي، اهم شيء باستحقاقي. والله بامي يركض. والله جبت لي هاتريك ترى، بس هاتريك هاتريك حتى هاتريك راح، هاتريك هو مصاب وخلاص انتهت الوضعية. تحب تنسحب واعتبر انا فزت اول round وتختار لي ال game الثاني الفريق اللي يعجبك؟ اللي يعجبني. الفريق اللي يعجبك. زين اذا انا فزت بال game الثاني ايش راح يصير؟ انا راح اعتبرها هاي نهائي. يلا. خلاص هو انا راح اعتبر فايز round، تمام؟ راح اختار هو الفريق اللي يعجبه. يعني بصراحة ما شفت مستوى يعني. انا ما شفت مستوى بصراحة، مبدئيا ما شفت مستوى. خلينا نشوف. عمر عمي قلدني، لا تقلد نطلع. ما اريد اطلع، ما اريد. حفوز حفوز يعني شايف الكاليسي شلون سحلته بالبليارد؟ راح سلامة العزيز بالفيفا. شو تقول مارون؟ تعال تعال مارون. شو تقول يعني هسه العزيز ما راح يخسر وانت ما راح تخسر. انا راح اخسر؟ ايه. ما راح يخسر. يعني انا بس ابو تكن بصراحه، يعني لحد الان الاسهم موجودة خلاص. يلا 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 يلا، راح يخسر مرة ثانية، راح اخذ اول نقطه، ياخذ النقطة الثانية، يعني خلاص راح اطلع 100%. شلون هالخساره حلوة؟ شنو هاي؟ هذا خير تحدي. هم راح اخسر؟ تو حظك بعد. نشوف شنو اخر تحدي ويانا. اخ اخر تحدي، تفوز ضد لاعب كود محترف. تعبنا كله خسارات، بس سحلنا كاليسي، بقى اخير شيء كود. يلا خلينا نشوف. اخ واخيرا وصلنا لاخر تحدي، مثل ما نقول ختامها مسك ان شاء الله. وياي مارفن الكبير. حبيبي شلونك؟ محترف كود خطير كلش. فاليوم شوف راح نختتمها بكود ونشوف انا افوز لا هو يفوز، بس كالعادة تفوز؟ الشروط الموجودة. راح اخرب له التحكم. هذا الماوس راح يكون منتهي خلاص. شوف راح اقدم التحكم يعني هسه ما العب ماوس ابو الدعبله هم افوز. يلا خرب. مو اذا افوز عليك فشه قدام العالم. يلا خرب براحتك. يلا. بس لا الماوس راح يمشي عدل ولا ال keyboard راح يشتغل عدل. خلينا نشوف شو راح يفوز استاذ مارفن. يلا هسه شو تريد تسوي بالتحكم سوي، او من يمي يابا باوع. ايش راح اسوي لك؟ راح اعكس لك الماوس، راح اقلب لك اياه قلب، يعني اليمنى يسرى واليسرى يمنى، فوق جوا جوا فوق. اي بالضبط. وراح شو نسوي لك بعد؟ غلبه. يلا inverse بال mouse. inverse ما اقدر العب. تلعب بال keyboard شوي. وما افوزك. العب بال keyboard شوية؟ يلا العب بال keyboard شوية، شو تريد؟ يلا هاي قدامك. بس موضوع لا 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 انت مو لهالدرجة. لا. بس موضوع ال slide راح يكون عندك ان والباقي طبيعي. يلا خلينا نشوف ال game. قطع تعبانة. فقدت اخير محاولة، هاي المحاولة اذا راحت خلاص حبطت هنا. حاول. okay. شو صعد نزل؟ power. فوق جوا هاي، بس يمنى ويسرى ما ادري. هاي بعد اللعبة. تحط قنبلة. يلا. ابلع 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 العب العب. الماوس الماوس. يلا يلا مو مشكلة مو مشكلة، ما تبي تلعب خلطك خلطك. يلا يلا ما تقدر. flash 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 فلاشات. خلطك خلطك. اخلط براحتك حجي، اخلط تقدر. دوري. دورك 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 دور انت دور انت ما. يلا سهل. يعني حتى صفنت بنص ال fight ذيك صفنت استهزاء. انا شوفوا ايش دا يسوي حاليا. حاليا دا يحاول انه يعرق يعني. عادي عادي يعني خلاص قول انا خسرت. بس لا لا شبابنا يعني طيبين تشوفون البطولة الجاية، البطولة الجاية راح اكون انا مكان انا مكان مارفل. والله تخسر راح تخسر صدقني. اخي 30 ثانية هل حق اسوي comeback؟ تجيت الامور المنوب مو؟ اذا يستخدم حاليا DPS شنو؟ ثلاث كلات ناقصتنا نار وما ادري هاي حبشكلات. حتى بهاي ما تقدر. رجع السلاح السريع. ما تقدر ما تقدر ما تقدر ما تقدر ما تقدر ما تقدر. بالي بالي افتر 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 بسرعة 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 بسرعة. خلاص راح نطلع من next level، نخلطك شوية وخلصنا الليلة. وشكرا مارفن. شنو رايك ب 28 23؟ والله حظ مبتدئين حبيبي. يعني هو شنو قال لي؟ شنو قال لي؟ رجعنا شوي بالمونتاج، شنو قال بالضبط؟ يعني هسه ما العب ماوس ابو الدعبله هم افوز. يلا. وقال لي يعني لو شنو تسوي؟ ما يحتاج ترجع، ما يحتاج؟ سلم عليه حبيبي على الخسارة، وشكرا كاليسا على الخسارة همينه، راح نطلع بسببكم خارج next level. واخيرا حرية من جديد. خلصنا كل التحديات، طلعنا من Next Level واحنا مخلصين كل التحديات اللي عندنا. شكرا ل Next Level وخلصنا التحدي اليوم. لا تنسون ال like والاشتراك، ترقبونا فيديوهات جاية.